السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم. اليوم ما شاء الله عندنا هاد الصينيه هادي. كاين شحال من واحد اللي كيتشكى من هاد التقرقه ديال هاد الكارطيرات هادو ديال الريح، ودابا غنوريكم غير كيفاش ديروا لهم باش تاخذوا شويه ديال الخبره، حيت شحال من واحد اللي كيتشكى منهم. اجي تشوفوا خويا، كتجيو لهنا كديروا لهم الثقبه، هاهي شي الثقبه بالسخون، وكدير له بولون. هادو صافي التقرقيب ما كيبقاش. البولون بحال هذا او فيس باركير، هذا هو اللي كيجيهم. هو درنا له هذا الفيس باركير هنا، ودرنا هنايا باي باي تقرقيب. هذا هو اللي كاين اخوتي. اللهم بارك. هذه معلومه اخوتي غير باش تستافدوا منها، حيت شحال من واحد كيتساءل على هذا الشيء هذا، وخصنا نعطيو شي حاجه اللي هي في بلاصه اخوتي. هذا هو اللي كاين. اللهم بارك. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.